حمدتك يا ربي تزاديت في المغرب اخويا. شتي راه المغرب تيبان لكم زوين، شتي دابا هنا عاد يبان لك بانه راك تزادتي في المغرب، ودهنا المغرب تيولي زوين. علاش؟ حيت راه ماشي المغرب اللي خايبين، انت ما خرجتيش باش تشوف بنادم اش تيدير في بلادات اخرى. هذا دليل حي على الاخوان الاشقاء المصريين اش تيطرا عندهم، فهمتيني اخويا؟ راه الاخر هذا واحد تنطح pare-brise. حنا اكثر. لا لا خويا، راه ما عمرني شي مغاربة تيجروا بحال هاد ال speed هذا تينطحوا حيط.